مرحبا بكم ترسلوا هوني ارسال تريك نمبر 9 لاستيوس التاسعة. واليوم باش نتعاملوا مع دي دات وباش نشوفوا كيفاش نخرجوا دي دوني من دات كيما اسم النهار واسم الشهر، ومش نستعملوا تلك فورمول. دونك باش نبداو. دونك هوني عندي دي دات في الكولون البي، وفي الكولون سي نحب نخرج نمرو النهار وحده. دونك هوني نجم نستعمل اون فورمول اسمها day. دونك هوني مش نكتب إيجال ومش نبدا نكتب day، والرسالة يعطيني هوني الفورمول متاعي. هوني نجم ننزل على التاب ويقول لي اعطيني النمرو متاع اللي تحب نخرج لك منه الداي. دونك هوني باش نختار السيلول اللي فيها دات وباش نسكر بارونتيز وننزل على لونطري. ارسال يخرج لي هوني نمرو دات اللي هو 2، وباش نكوبي الفورمول دي سيلول اللي تحتهم. دونك سيليكسيوني الكل، نعمل سيليكسيون ومش ننزل على الكنترول بلس دي اللي هي ان رابورسي يعدي لي لي دوني اللي موجودين في اول السيليكسيون اللي هوني، يعديها لي لي سيلول اللي تحتها الكل. دونك يعدي لي شنو موجود هوني. لي سيلول اللوطا كان جا تكست راهو يعدي لي تكست، مي فيو اللي انا عملت فورمول دونك هو يعدي لي لي فورمول الكل لي سيلول اللي تحتهم. هوني توا في الكولون دي نحب نخرج الاسم نتاع النهار هذا. دونك لو 2 اوت 2022 ما نعرفش شنو هو النهار ونحب نخرج الاسم هوني. كيف لو 1 جويي نحب نخرجه هوني، لو 4 جوان كيف. دونك شنو باش نعمل؟ باش نستعمل اون فورمول تعطيني الاسم نتاع النهار. كان نحط فيها لي زارغومون اللي يخليوها طلع الاسم نتاع النهار. دونك باش نشوفوا كيفاش مش نكتب ايجال، مش نستعمل الفورمول تكست. وننزل على التاب. دو ما تجيني ننزل على التاب مش يبدا يقول لي دخل لي الارغومون. دونك ويقول لي الفالور نتاع الارغومون الاول شنية الفالور اللي تحب نستعملها باش نخرج منها التكست. دونك مش نقول له الدات هذه، دونك نحب يخرج لي التكست نتاع الدات هذه، ويقول لي شنو هو الفورمات نتاع التكست اللي تحب تخرجه. دونك باش ننزل على الفيرغول مش نعدل الارغومون اللي من بعد. وهوني كان تعرفوا اللي فما الكاستم فورماتينغ معناتها الفورمات سبيسيال اللي بالحروف تنجم تخرج الاسم متاع النهار والا متاع الموا. دونك متاع الشهر. دونك هوني انا نحب نخرج الاسم متاع النهار. اول حاجه باش نعملها مش نحل جيومي وما بيناتهم باش نحط دي 4 فوا دي تاع داي باش ارسال يخرج لي الاسم نتاع النهار اللي ريلاتيف للدات هذا. دونك باش نسكر البارونتيز نتاعي باش ننزل هوني على كنترول بلس اونطري باش تقعد لي سيلول هذيك سيليكسيوني. ونشوفوا هوني خرج لي تيوزداي معناتها خرج لي اسم النهار اللي ريلاتيف لل 2 اوت اللي هو نهار 3. دونك كان نوريكم كيفاش تلقاوها الكاستم فورماتينغ. كان تمشي للجروب نمبر وتمشي لهوني تحل، والا تنزل على كنترول بلس 1 باش تحل الفناتر هذه وتمشي للكاستم باش ترى اللي هوني الكاستم فورماتينغ قاعد ما تنجم تستعمله. هوني تلقى لي موا لي ام تلقى الدي نتاع الدي هذايا الدي وحده تعطيك نومبر. كان نحطو زوز يعطينا دو نومبر، كان نحطو ثلاثه يعطينا لي 3 بروميير حروف نتاع
النهار وكان نحطوا الأربعة يعطينا الاسم كامل. دونك هوني نجمو نجربو نجمو نبدلو. أنا مش نحيو دي تراو نزل على لونتري عطاني 3 حروف مش نحي دي أخرى مش يعطيني لي دو شيفر وكان نحي دي مرة أخرى مش يعطيني شيفر 2. دونك هوني انا حاجتي بالاسم دونك باش نرجعهم دي دونك الفورما دي مش نزل على كونترول بلس انتري وكيما عملنا قبيله باش نعمل باش نمشي على جنب ومش ننزل على كنترول مع اللوطة ومش ننزل على اليمين ومش ننزل على كنترول شيفت ومع الفوق ومش ننزل على كنترول بلس دي مش يعطيني الايامات الكل متاع لي دات الكل. دونك عملنا اون سيكونس متاع كورسي اللي كي نعملوها على الكلافيي تعملنا تعدينا الفورمول في الاف لي ليني دون فاسون تري تري رابيد. نجم نعاودها باش هكاك تكون واضحه. دونك كنا هوني في السيلول هذه نزلت على اليسار على خاطر السيلول هذه معبيه ومن بعد كنترول مع اللوطه باش نمشي لاخر سيلول معبيه في الكولون اللي انا فيها. دونك كنترول مع اللوطه ومش ننزل على اليمين مش نرجع للكولون اللي انا حاجتي باش نعدي فيها لي فورمول ومش نعمل كنترول شيفت وفوق وتوا ننزل على كنترول دي باش كيف يعمل لي الكوبي نتاع لي فورمول الكل حتى الاخر سيلول اللي انا فيها. دونك للكولون الكل نتعداو لي من بعدها. دونك يحب الموا دونك باش ننزل على استعمل الفورمول مانث. دونك شكتب مانث ام او ان فوالا. دونك دوما يعطيني رسالة الفورمول اللي انا حاجتي بها. دونك ننزل على التاب ديريكت يبدا يعطيني لي بارونتيز ونجم ندخل لي زارغومون. هوني باش ننزل على السيلول نتاعي ونسكر البارونتيز ونعمل كنترول بلس انتري عطاني النمرو الموا. دونك هو 8 بور اوت ومش نعمل لا ميم سيكونس تاع قبيله. باش ننزل على فلاش اليسار باش ننزل على كنترول مع اللوطه باش تهبط لي السيليكسيون تاعي الاخر ليني ومش ننزل على اليمين كنترول شيفت فوق ونعمل كنترول دي ويتعداو لي كل لي سيلول الكل. دونك نمشي للاسم نتاع الشهر. دونك سي لو ميم برينسيپ باش نستعمل تكست ومش نستعمل الكاستم فورماتينغ للموا كيما عملنا دي تاع دي باش خرجنا اسم النهار. هوني كيف نستعمل الام والام باش يخرج لي الاسم نتاع الموا. دونك هوني باش نعمل لا تكست ننزل على التاب نمشي للفالور نتاعي اللي هي دات هذه نحب نخرج التكست نتاعها ونعمل الفيرجول باش نتعدى للارغيومون الثاني ونعمل شيفت ندخل لي دو ليومين نتاعي ومن بيناتهم باش نحط الفورمات اللي نحب عليه باش نشوفوا كيفاش نحطوا لي موا اسامي لي موا. دونك نسكر البارونتيز نتاعي وننزل على لونطري عطاني اسم الشهر كيف كان نحي الام كيما قبيله يعطاني كان نحطو 3 ام يعطيني اوغست. كان نحي الدوزيام يعطيني 08. كيف كان نحي ام يعطيني 8. دونك ترينا هوني يعطينا سي لو ميم معناتها كي تستعمل برشا اكسل ترى اللي برشا طرق يهزوك للريزولتا هو بيدو برشا دي فورمول يوصلوك للثنيه هي بيدها. دونك كيما استعملنا مانث هوني تكست وفالور وحطينا الفورما هذاك كيف يعطيني لو شيفر نتاع الدات اللي انا فيها. دونك هوني باش نرجعها لي موا باش نرجع لي 4 ام تاعي وباش نمشي نعمل السيكونس نتاعي. نرجع هوني ساعه ونعمل فلاش يسار كنترول واللوطه باش نرجز الاخر سيلول يمين
كنترول شيفت والفوق كنترول دي يعطيني الاسامي الكل نتاع الشهر نتاعي. دونك نعملهم الينيومون اغوش، واخر كولون عندي باش نعمل الموا لاني بلوتو. دونك نحب نخرج لاني وحدها، دونك 2022 نحب نخرجها وحدها. دونك نستعمل فونكسيون يير بوغ اني. دونك نزلت على الغير وطلعت لي اول وحده. دونك هوني ننزل على التاب ديريكت يبدا يعطيني باش ندخل لي زارغومون تاعي. دونك نختار السيليكسيون اللي حاجتي بها ونسكر البارونتيز وننزل على كنترول بلس اونتري فلاش يسار كنترول معلوطة فلاش يمين كنترول شيفت والفوق وكنترول دي. وهكا كملت التابلو متاعي. دونك استعملنا الفونكسيون دي باش خرجنا نمرو النهار اللي موجود في الدات متاعنا. دونك خدينا لي دات هذم وخرجنا الدي بالفونكسيون دي. دونك استعملنا الكنترول بلس دي. كنترول بلس دي تعديلك اللي موجود في السيلول هذه للي سيلول الكل اللي تحت. دونك اذا تستعمل كنترول دي ولازم تتفكر اللي السيلول الاولى لازم تدخلها في السيليكسيون. دونك خاطر كنترول دي حاشتها بالسيلول الاولى باش تاخوها كريفيرونس وتعدي لك اللي موجود فيها كو سوا فورمول كو سوا تكست كو سوا نومبر اللي هو تعديهولك لي سيلول اللي تحتها الكل. شفنا الفونكسيون استعملنا الكاستم فورماتينج. دونك الكاستم فورماتينج شفنا هذه هكا دي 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 والام ام ام. وشفنا كل وحده كي تحطها شنو تعطيك. دونك تنجم تبدلهم كما تحب انتي. شفنا الفونكسيون مانث موا وعملنا بهم لي موا خرجنا النمبر نتاع الموا. وكيف كيف عملنا الكاستم فورماتينج في باش خرجنا الاسم نتاع نتاع الشهر خرجناه هوني. وفي الاخر استعملنا الفونكسيون يير باش خرجنا الدات العام 2022 خرجناه وحده. كيف كيف عملنا السيكونس نتاع لي راكورسي اللي تخلينا نعديو لي سيلول لي فورمول لي سيلول اللي تحت السيلول اللي احنا فيها دون فاسون رابيد. دونك مشينا على اليسار عملنا كنترول بلس فلاش لوطانية باش نجزنا للسيلول هذه. من بعد نزلنا على اليمين ومن بعد عملنا كنترول بلس شيفت وفلاش الفوقانية باش عملنا سيليكسيون الكل الهوني. ومن بعد عملنا كنترول بلس دي متاعنا كنترول بلس دي باش هبطت للي سيلول الكل. دونك هذه الاكسل تريك التاسعة. الفيشي تلقاوه في الديسكريبسيون. تلقاو فيشي من غير سوليسيون وبجنبو سوليسيون. دونك الفيشي اللي من غير سوليسيون باش تلقاو فيه ليست نتاع دي تاسكس معناتها شنو لازم يتعمل. عاودوا عملوها وحدكم معناتها باش تتفكروا السيكونس وتفكروا لي فورمول ومن بعد تشوفوا السوليسيون وباش تشوفوا الفورمول ما تنساوش تنجموا تنزلوا على اف 2 تمشي لاي سيلول وتنزل على الاف 2. خلي نحيا هذا الكل ونوريكم. دونك باش ترى الفورمول تجي لاي سيلول وتنزل على الاف 2 يعطيك الفورمول باش تشوف اسكو عملت لي فالور نتاعك ولي زارغومون نتاعك صحاح ولا. و ميرسي.